السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده. اليوم راح ندير لكم وصفه الشيبس المنزلي. نبداو على بركة الله، بسم الله. نحتاج 3 حبات بطاطا، الكمية اللي حبيتوها، اناء فيه ماء، خل، كمية مليحة تاع الملح، وهذه القطاعه. واللي ما عندهاش تستعمل هذه، موجودة في كل بيت، ولا تستعمل موس يكون رقيق. نبداو نقطعو، نحكمو باه نتحصلوا على شرائح. راهم ليك شرائح البطاطا، شو شحال رقاق. نديروهم في الماء، باه نشا يروح منها، ونديرو الكمية تاع الملح. ونخلطو هكا، نخلوها واحد زوج دقائق. نروح نصفيها. شوف الماء ولا كاع ابيض، نشا تاع البطاطا كامل خرج. هكذا يكفي. نصفي الماء ونزيد نعمر الماء واحد اخر جديد. راني شللته وصفيته وعاودت عمرت الماء جديد. دوك راح نزيد الخل، كمية تاع خل حوالي 2 معالق برك، ونزيد نشللو هكذا. نروح نزيد نصفيه ونزيد نعمرو المرة الثالثة وخلاص. هاي ليك المرة الثالثة بدون اضافات، الماء راهو نقي وصافي وما كاش النشا. شوفوا هكا. دوك نروح نصفيه ونرجع لكم. راني صفيته البنات، ودوكا راني درتو فوق فلقه، لازم كاع الماء هذاك ينشف. نشفوا البطاطا مليح من الماء. هكا لازم تنشف مليح. وفي نفس الوقت الزيت راهي تسخن. الشرائح تاع البطاطا راهم نشفوا والزيت غلات. نديرو كمية على نار قوية. ونبداو نخلطو البنات. هذاك الخل اللي درناه هو اللي يخلي البطاطا ما تلصقش، كل شريحة وحدها ماش راح تلصق. شوف البنات، في نص الثياب قبل ما يتحمر نديروا المرحلة الخطيرة. اكدوا لي على الخطيرة زعما. شوفوا كمية تاع ماء غير شوي، نديروا هكا ونرشوه، ما صرا والو. هذه المرحلة ضرورية لازم ديروها. علاه؟ على خاطر هي اللي تخلي الشيبس يطوال، يعني حتى الغدوه لا يومين يبقى هو نفسه يتقرمش، ما يوليش معلق كي نقولوا بطاطا مقلية. دوكا كنبقاو نخلطو حتى يتحمر. شوفوا كل فرقه وحدها، شوفوا كل شريحة راهي وحدها. هاو بدا يتحمر البنات. شوفوا نعسوه، نبقاو نخلطو غير هكا بشوي حتى يدي اللون اللي حبيناه. انا نحب اللون، نحب محمر بزاف يجي شباب. سمحوا لي، يعني نقول البنات والفت البنات تاع groupe هشام، فراشاتي بنات. هاو تحمر خلاص، هاو جد. نجيبو صح ان شاء الله تكونوا فهمتوا الطريقة البنات. وديروه لولادكم في الدار، وحتى كل وحده تقلش روحها، ماشي حتى اللي عندها دراري. نزيدو كمية اخرى. راني درت الثانية، نزيدو نوريكم طريقه تاع الماء باه ما تخافوش. كمية تاع الماء رشه، واللي تخاف تبعد من بعيد وترمي. نكمل نحمرها ونرجع لكم. هاو البنات الشيبس تاعي وجد، شوفوا بعد ينفع ناشف، الزيت وما فيهش، ناشف تماما، ما نشفتوش وهكاك وناشف، ما درتوش في كاش نقولوا ورقة ولا. هاو الشيبس تاعي وجد، شوفوا 6 حبات بطاطا شحال مدتلي كمية ما شاء الله، شو يقرمش، راكم تسمعوا في الصوت تاعو. شيبس تاع برا، صنعت يديك، حاجة نقية في دارك، تعرفي واش تاكلي واش توكلي ولادك. دوك نقدر ندير له ملح، ندير له كمية تاع ملح، راني كملت الشيبس، شو شحال خرج هايل، حاجة نقية في داركم. وهذا درتو في كيس بلاستيكي باه تدو فكرة هكا كاش حفلة مدرسيه ولا كاش ضياف كاش مناسبة. كيلو بطاطين يصنع لكم ما شاء الله كمية كبيرة، حاجة مصنوعة في الدار. كاين اللي ما عندهاش امكانيات كل يوم تشري وليدها شيبس، تقدر تفرح ولادها. المهم ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتهلاو في رواحتكم، ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله. فراشاتي، السلام عليكم.